محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. على محمد وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. حرك يا حرك يا فيصل هذه كلام لا توقف حرك يا سيد يرجع تحت. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. يوسف استعجل يا حاج اللهم صل على والصلاة والسلام عليك يا أبا بكر والسلام عليك يا عمر الفاروق رضي الله تعالى. حجي والصلاة والسلام عليك يا اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم.